ورحمة الله وبركاته. خوتي الحريفيه، نتمنى من تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الاخوان جبنا لكم واحد المناشر ديال l'essence، وجبنا لكم هادو كيخدموا بالضو، هادو كيخدموا ب l'essence وهادو كيخدموا بالضو. هادو راه كلهم الاخوان راه d'origine، راه ماشي ديال الشينوا، غير باش تكونوا عارفين. هادو سلعه مستورده من اوروبا، كتجي من برا، كيجيبوها les vacances. هانتوما الاخوان كاين هذا راه ديال فرنسا، قرب لهم اخويا جاوب هنا. هانتوما made in France الاخوان، راه ماشي شينوا. هذا الثمن ديالو 1150 درهم. وكاين الاخوان هذا راه بحال تقريبا بحال ستيل ايسيكي، راه d'origine، هذا ديال الجابون الاخوان، الثمن ديالو 1200 درهم. وجبنا هذا الستيل هذا النمرة 23 تبارك الله، راه ستيل d'origine ديال المانيا، الثمن ديالو 1550 درهم. وجبنا هذا ستيل النمرة فيها الاخوان 17، حتى هو ستيل d'origine ديال المانيا، الثمن ديالو 1650 درهم. وجبنا هذا ديال امريكا، راه d'origine حتى هو، الله يبارك، راه فيه ثمن زوين الاخوان، هذا داير 1000 درهم. وكاين هذا ديال الضوء، كيخدم بالضوء هذا، هانتوما كتبرونشيو في الضوء، راه فيهم ثمن زوين. هادو دايرين 750 درهم الواحد. و la range كيطول la range في شي فيلا عنده ولا شي petite villa ولا شي دار ولا. هانتوما حتى هذا حتى هو 750 درهم، كيخدم بالضوء direct بالضوء. اللي بغاو الاخوان مرحبا به على المحل ديالنا، حنا كاين في مدينة جرسيف وكنصيفطوا لاي بلاصة. وكاين هذا، عفوا، كاين هذا Black Decker، ها هو فينا ديال الانجليز، حتى هو كيخدم بالضوء. هذه ديال الزيت باش كتكليسي السلسله. ومرحبا الاخوان بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.